سلام كفيدات، جيسبر تكونوا بخير على خير، صحه جيده ان شاء الله. اليوم اصوتو في نوفيل فيديو. عارفه راسي غبرت عليكم بزاف، ما يسمحوا لي. راه من الاخر فيديو درت لكم وقيلا هذا رمضان ما كان عندي حتى شي جديد نصورو. رمضان داز فريمون ما بين العراضات ايتو، ما عنديش وقت نصور. الخدمه العراضه كتجي مسلوطه بريف جاني بوغ. دونك ما كان عندي ما نصور. ابري صلاه رمضان الخدمه الدار ما كنخرجوش ايتو. دونك كنت نقول انا التليفون شنو غادي ندير والو. ايوا صافي عيد ميلادي صورت لكم لقطات، دونك نخليهم لكم ابري هاد لا فيديو، من بعد نحطهم لكم هكاك باسكو ما درتش لا فان ديال لا فيديو والو. نمونطي لكم داكشي صورت اي سي تو. ابري كيما قلت لكم اليوم فيديو جديد. بنقول لكم جديد فيديو. دونك اليوم فيديو جديد. اليوم قلت صعبت شنو غادي نهز الكاميرا، غادي نهضر معكم بدات ديالي باسكو شحال هادي ما هضرت معاهم. واخا نعرف ما نصور لكم شي حاجه دو اوف، مي غادي نصور لكم لا جورني ديال الخدمه في وقت الصباح. المهم البحثه وبتشعري دونك صافي دو بيان شويه باسكو كان الايامات الصهد ما كنتش كنقدر نصاوب شعري، كنت غير الدوش ونخرج فيه باز كيتو. دونك البارح قلت هاجي تهلاي شويه في الشعر. دونك درت ليه ماسك، غسلتو قديتو صافي الصباح فقت دو بون هومور الحمد لله. ايوا انا نقول عرفتي شنو غادي نهز الكاميرا ديالي وغادي نهز الكبيدات ديالي نخرجهم معايا فين ما مشيت. دونك غدوزو معايا النهار ديالي ما بين غنمشي غادي غنمشي وقيله للبولونجري ناخذ باسكو جبت الغدا ديالي خصني نهز خبيزه. اي ابري نمشي للخدمه ديالي. جو بونس الخدمه ما غاديش نشارك معكم تو. جو بونس غادي نقول لكم بسلامه ملي ندخل الخدمه ومنين غادي نخرج غادي نصور لكم. اي ابري غادي ندخل نوريكم لا روتين كان بخير. المهم منين كندخل حتى كنخرج شنو كندير. غادي نقول للمسيو ديجا قبل ما ندخل الدار يحط ليا الكاميرا باش ندخل غادي نصور لكم كلشي. ابري حتى لا ديرنيير مينوت ديال قبل ما نعس. دونك اليوم سي اون جورني افيك موا اي جيسبر تكون عجباتكم. اي جيسبر نكون ما طولتش عليكم باسكو هضرت دابا 2 دقائق. يلا تشوفوني دايره عكا احمر لا بروميير فوا اللي غندير عكا احمر. انا فرحانه به فرحانه براسي. اليوم قلت اليوم درت عكا احمر. دونك الراش قال ليا دونك عجبني الحال. دونك ما غاديش نديرو الماسك الزنقه. دونك عكري غادي يبقى كما هو. ايوا هذا ماذا كبيدات جو في دي بيزون. نتلاقاو توتالور. دابا انا كنتسنى الترام. ما عرفتش قلتها لكم كنتسنى الترام. غادي يجي دون 3 مينوت. اي غادي نقبطوا واحد الجبده واحد 45 دقيقه ديال الطريق في الترام. ميم با 35 و 10 دقائق ديال المشي حتى للخدمه. اي صافي. دونك هاد الايامات كان موت الصهد. اليوم كاين شويه ديال الغربي مع الصهد. ما كاين الغربي. الايامات الاخرين كان زمت صافي. دونك لبست هاد التريكو هكا عادي. المهم كنت خديتو. بونجور وي يا وي بور باري جو زون بري. اي خويا خلينا نصورو. دونك لبست هاد التريكو هكا عادي زعما صافي في غير هاد الابا. هذا قلت لكم ليستوار ديالو غير عرفت انا نهز الكاميرا ما مسكتش. هذا ليستوار ديالو كنت خديتو خديتو جيني صغير وخديتو في الام. ايوا ملي خديتو في الام خديتو في الام وجاني كبير. ايوا انا نقول البارح بغيت نلبسو باغيه نلبسو عاجبني. ايوا انا نقول اجي هزيه ديري في لا ماشين ديريه سبونسر باش يصغر باش يتمنى داكشي دار. انا لبستو جاني واعبك. لبست هذا امتي تجي نقطع لي باسكيت ديالي ساكي ديال الماكله داكشي اللي خصني نهز وصافي. دابا كنتسنى الترام. ما نطولش عليكم راكم بدات تجيو في دي بيزو. نتلاقاو ملي يجي الترام. وي بلات حيت نضاضر جمعت شعري جالسه كنتسنى كنشوف الترام 3 دقائق دازو 4 دقائق 5 دقائق. مشيت عندهم وانا هو يقول لي السيد بكل بروده قال لي حنا دايرين غريف. الترام اللي غادي يجي باش يمشي لباري داير غريف. واخا ماشي مشكل. هي شنو ندير؟ دونك دابا عيطت للمسيو يجيب لي الطوموبيل. واش غنمشي بالطوموبيل؟ جيت للطل واش غادي نمشي بالطوموبيل
واش غادي واش غنمشي للدار باسكو فرانشمون ما نكذبش عليكم. ملي كندير راسي غادي نمشي في التران كنبغي نمشي في التران، كندير راسي غادي نمشي في الطوموبيل كنمشي في الطوموبيل. دابا انا ما مستعداش نمشي نصوت في لي زومبوتياج الدنيا عامره لباري لوسط باري. دونك فرانشمون ما عرفتش واش نعيط لهم نقول لهم انا ما غنجيش كاين بروبليم، واش نعيط لهم نقول لهم بون غادي يكون عندي ان روتار. بغيف ما عرفتش. فكنتو معايا تقولوا لي شنو ندير. تموتوا ليا بالضحك فرانشمون. قطعت معكم قبيله عيطت لهم قلت لهم وي بونجور ما نقدرش نجي راه كاينه غريف. قال لي راه عرفنا كوم كوا كاع لي تران لي غادي يجيو لا ريجون باريزيان لباري لهادي لي ما كاين دايرين غريف لا في اس ان سي اف. وانا نقول نمشي نضربها بواحد النعسه. بقى بعكري دخلت كليت الماكله ديالي اللي كنت ديت معايا اللي كنت نورمالمون خصني ناكلها لهيه في الخدمه. دخلت بدلت حوايجي كليت ونطلع للفراش. ايوا قلت خصني نهضر معكم. دونك دابا انا درت فيلم قدامي. دابا نوري لكم ندور لكم كاميرا فعكري ما مسحتوش باسكو ما غاديش نعس. غادي نقص غير في انجلس في البيت ايتو. غادي نمونطي هادشي الاول ديال الفيديو حتى لهنايا. دونك دابا غادي تبدل لينا البروغرام. دونك غادي نولي واقيلا غادي نطوي الحوايج اللي عندي في البيت. غادي نجمع شويه البيت ايتو ماشي نجمع البيت غادي نجمع الحوايج اللي عندي نطويهم. ابري غادي نكمل معكم النهار ديالي ماشي الخدمه غير نهاري في الدار. فهمتي ما ندير. بديت لا فيديو بديتها وعجبني عكري ما باش نحيدو. عرفتو راه كليت بيه درت بيه كلشي اي ما بغيتش يتحيد. فرانشمون جو سوي فان و سي با اون مارك معروفه. تنوريه لكم هو عندي نيت هنا بلاتي حتى حاجه ما بعيده عليكم. الوغ ها هو مي هاد لا مارك انا ما عارفاهاش سميتو كيس بروف مات. سي اون مارك ما معروفاش مون افي. المهم هو اي فريمون غزال غزال غزال. ما هو احمر ما هو موف ما هو بوردو ما عرفتش كيفاش نشرح لكم. المهم خصني نشوف هنا ما خصنيش نشوف هنا ما سخيتش نحط التليفون. المهم بيزوات. المهم هانتوما شوفوا لو لانج هانتوما كله جبت المجوره باسكو المجوره كلهم خويتهم ايتو باش نصب حوايج ديال اللي خصني نصب ايتو الصيف ايتو. ايوا دونك كلهم مجبودين كلشي لو لانج تندير ماشين ومع الصيد ندير ماشين ونجي نرمي هنا وندير ماشين ونجي نرمي هنا. خصني نجمع هادشي خصني نمشي نجمع داكشي اللي لهي لي كادو دانيفرسير ديالي. المهم خصني نجمع البيت. مي دابا غادي نتفرج في الفيلم ديالي غنقاد داكشي اللي خصني نقاد اي ابري غنرجع لكم. بيزوات. Ça va pas être beau. Ça va être drôle, mais ça va pas être beau. Non. Simon, tu peux venir. Déjà qu'ils étaient en froid les deux. Le hasard fait bien Qui, soleil dans parce que son- moi j'ai envie de gagner ce job. Ouais, Il est doux surtout ouais. Reste du monde avant de passer aux Elle est répétitions, féminin je et vais tout. vous laisser choisir vos tenues. Il n'y a pas dans l'histoire, il n'y a pas de truc au début du truc. C'est là, moi je vais prendre un truc 2, je vais voir XL. Hein Bon, allez, je vous explique. On commence. Elle me va à ravir. Je suis un peu boudini comme un loukoum. كبيدات. دونك كما شفتوا انا عسليت الماكله والله الا عرفتوا راه منين قبيله خليتكم كنت كنتفرج كليت جبت شيبس كليت المون شربت المونادا كليت المونادا شربت المونادا بقيت جالسه عليها بالماكله وانا نعاس فقت لقيت مشو قال لي ما بغيتش نفيق. قلت غادي تنعسي حتى الغد ليه باسكو هضر معايا فيقني ما بغيتش نفيق.
دونك كتو كوموندا دي بيتزا دونك جيت كليت حرمتها عليه دونك كليت بيتزتي كليت ليه نص ديال البيتزا ديالو ايوا دابا ما شكيت عليكم فيا لوجع سي بيانتو ما بيريود دونك ما عرفتش الناس ملي كتكون فوت بيريود الناس البنات ومهم لي فام اون جينيرال شنو كديروا شنو كتشربوا انايا دابا يلا ساليت ان بتي تي يلا درت اتاي بالنعناع وعندي هذا الضحكود هذا العام اللي ماشي العام اللي فات ولا العام اللي فات كانت لوستي خداتو ليا انا عايزه عليا لي بوندا بحال هاد لي بوندا هادو عايزه عليا وكانت خداتو ليا هذا راه سخون كديريه في الميكرو اوند فيه الخزامه لداخل وفيه بزاف بحال العشوب كيسخن دابا راه سخون كديري على كرشك كي واحد الراحه دير بحال دوك لي بوتاي شوفونط ديال لا بيريود ايوا دونك انا دابا غادي نمشي غادي صافي غادي نطلع باش نعس دونك عطيها غير نعس من قبيله دونك اوزمون ما خدمتش اليوم كون خدمت كون راجيت مسهوته وطحت دوده نقلب على تيليكوم دونك كبيدات نطفي الضوء ايوا كيما قلت لكم دونك غادي نديرو دابا نديرو في الميكرو اوند دونك كنحطو بحال هكا في الميكرو اوند كنحطو في الميكرو اوند كندير ليه 1 مينوت دونك غادي طفيت الضو ديال البيت المهم انا الصالون كندير ليه هادو على ود هذا على ود وكنخليوش يجلس في الصالون ملي حنا ما كنكونوش باسكو فريمون ما كنبغيش انا يطلع ليا فوق الكنابي ايتو اي دونك ها هو سخن ليا النونوس شوفوا وبيكا ما كيبان مع الدروج ايوا قبيله منين دخلت الكوزينه منين هبطت من فقتيتو هبطت ناكل قبل ما نهبط ناكل غسلت واحد الكركور ديال الماعن دابا بقى لي غير هادشي فاش كلينا قبيله ما كنبغيش نغسل الماعن في الليل غادي نخليه حتى الغدا ان شاء الله دونك بدات انا قبل ما كنعس ديما كنجبد داكشي اللي غادي ندير الغدا دونك انا جبت الدجاج درتو في الثلاجه جبتو من الكونجيلاتور درتو في الثلاجه باش غدا منين نجي من ندخل في العشيه للدار في الليل باسكو غادي نخرج غدا في العشيه مع لوستي باش نشربوا قهوه فيكو ما بقاش الكوفر فو ندخلو ونخرجوا فوق ما بغينا صافي ها هو سخن ولا لا تحرق دونك جبت الدجاج كوم سا غدا نجي غادي ندير له ندهنو شويه بزبيده وندير ليه شويه ديال التوابل وناكلو ونمشيو نعسو باسكو غدا غادي ندخل ديجا معطله المهم انا طفيت الضو خصني نطلع في الدروج وبي الي فيان ايوا كبيدات ما شكيت عليكم فريمون كرشي قاتلاني المهم قبل ما نعس خصني ولا بد ندير شويه تقول يا ماما اش عرفت انت غادي تسكني بسم الله الرحمن الرحيم كندير الريحه وخصني نعس دونك كبيدات ما سخيتش بيكم نقول لكم تصبحوا على خير عرفتي فريمون بديت لكم الصباح بوجه ودابا نصير لكم بوجه باسكو فريمون جو سوي كاو ما درت والو اليوم ما درت والو منين دخلت وانا في فراشي ما تحركتش ابخي دانكو جاني الوجع اذا المهم راني درت البوندا شوفوا كي من فوق درتو عرفتو واحد الراحه كي كتحسوا منين كديروا الراحه دونك نقول لكم تصبحوا على خير كبيدات جيسبر يكون الفيديو واخا ما درت فيه حتى حاجه مي جيسبر يكون عجبكم المهم غير قلت لكم كوكو واللي كيسولوا فيا ميرسي بوكو كتسولوا فيا المهم انا راجعه ان شاء الله بالجديد دابا الصيف الكونجيات المسافرات الخريج ما بقاش الكوفر فو ما بقى حتى حاجه دونك ما تزهبوش
خليكم متبعيني، متبعين الخطوات ديالي شي وحده الخطوات ديالي، حيت جاي الجديد ان شاء الله. المهم راكم بدات تشوفوا دي بيزو، تهلاو ليا راسكم بزاف بزاف بزاف. باي باي.